هانتوما البنات، هانتوما البنات، جسر العشاق. هانتوما البنات القفوله. ها هانتوما، هانتوما هادو دايرين في 4/6/2022. كيجيبوا القفوله ناديه، شي وحده سميتها حتى هي ناديه، كيجيبوا القفوله كيديروهم هنايا العشاق، وكيسدوا هاد القفل هذا وكيرميو الساروت في هاد النهر. هانتوما ها كثير هنا الناس البنات، هانتوما كتشوفوا. ها القفوله دايرينهم حتى هنايا. وهانتوما هاد النهر هذا قفوله بزاف، هاد الجسر كامل غير قفوله. هانتوما البنات العشاق اللي كيديروا هاد القفوله هنا. هادو التاريخ هاي 2022 شهر 9 12 يوم فيه. هانتوما البنات ها النهر. شي واحد راه كاتب بالعربية هنايا، عبد الهادي. ها انتم البنات النهر، شوف هذيك هازه الرملة والسيما ها. ها انتم واليخت، راه اليخت كثار. شوف البنات شحال هاز، تبارك الله تبارك الله البنات. ها انتم شوف العشاق كثارين هنا العشاق البنات. هذه في 2023 كيرمو الساروت هنايا. هذه في 2023، ما نعرفش تزوجوا ولا مازال. هذه عاوتاني ها هذا هانتوما البنات. هذيك مولات الرملة دات الرملة في الباخرة الاولى، وها الكياس في الباخرة الثانية. الباخرة الثالثة تلقى فيها السيمه. هانتوما تبارك الله ما شاء الله، ما نعرف فين داين هادشي. هانتوما هذا راه مطعم البنات، ها واحد اليخت فيه مطعم تيكون عامر في الصيف تبارك الله، عامر. هاد النهر هذا راه غارق، راه فيه شحال من ساروت ترمات. هانتوما البنات، هانتوما البنات، شوف هادشي راه عامرة بالناس، ما بغيتش نوريك. هانتوما شوفوا البنات، شوف البنات، شوفوا البنات هادو اللي تستفوهم هنايا، دو عائلة وقيله. شوف البنات، شوفوا على القفوله زوينين، ها القفوله زوينين هادو عاوتاني في 2023 شهر 1 28. ها انتم البنات هادو راه عائلة هادو يمكن. شوف البنات ها هادو صحابات وقيله، هادو شراوني القفوله بحال. شوف هاد القفوله كي دايرين البنات غزالين. شوف المناظر هنايا، شوف الطبيعة، شوف هاد النهر. شوف هاد النهر البنات، ها شوف هنا القفوله كثارين البنات، هاد الجسر كامل عامر غير قفوله. شوف شوف البنات، شوف شتي شحال من قفل. هادو قدام هادشي. ها نتوما البنات، وكيرموا الساروت في هاد النهر. ها. نتمنى البنات يعجبكم هذا الفيديو، ان شاء الله حتى شي فيديو اخر.